بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس. ما شاء الله سبحان الله. والله بكل شيء عليم. ما شاء الله ممتاز. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه ما شاء الله جميل. يسبح له فيها بالغدو والآصال.
ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. ما شاء الله، أحسنت وزينت يا قلب، ما شاء الله.